هارون الرشيد فتى بني العباس وفارسه. كلينا صلبا قويا ولا تكن ضعفا لأعدائك فيهاجم. البشر يرحلون عندما يفقد الخليفة الثقة بمن حوله والدولة ناقدة. يدخل في صراع حتى مع هذا الليل. انت ولا هارون؟ ليس لنا حاجة. فنحن مساحكم إلا عند الله. ربما علينا أن نهتاد فقدانا الواحد. أمر خطير سيودي بنا يا بني. هذا العرش لي وحدي أنا. أينما ذهب إياك أن تضعي حبي في ميزان دائما يعود إليه، أو أن تجعلي له مكافئا أو معادلا. أريد لأحد منكم أن يتصرف أي تصرف دون الرجوع إليه. هل تستطيع أن تتخلى عن سلطانك ورغد العيش وسعته؟ الخيزران ينحني للعاصفة.